la deuxième partie, parce que oui, là, tu as la vidéo, mais basically, on a l'étude quantitative, c'est-à-dire la quantité d'électricité fournie par une pile. On a deux formules, pas plus les deux formules sont Q égale I fois delta T, c'est l'électricité, ou Q, il y a la quantité d'électricité fournie par la pile. Ou Q, c'est le nombre d'électrons fois F, la constante de Faraday. Les deux formules, هما اللي غادي تخرجوا بهم كاع الاسئله اللي تيجيو في الاخر ديال ليكزارسيس ديال البيل. نديرو ان اكزامبل مثلا هنا في هذا ليكزارسيس هذا بالضبط اللي ديجا راه خدمناه وزدنا عليه. La dernière question est la question 3. Dans un circuit, il passe un courant électrique d'intensité I égale 75 mA lors du fonctionnement de cette pile. Déterminer l'expression de delta T max. On cherche delta T max, la durée maximale du fonctionnement de la pile en fonction de la concentration de Ci2+, du volume de la solution de F et de I, l'intensité du courant, puis calculer sa valeur. Alors, delta T max فين كنلقاها في la formule هذه. I هي كاينه في هذه la formule, mais la concentration ديال Ci2+ و الvolume مي فين غنلقاهم F هي كاينه في هذه la formule. يعني من F غادي يبان لك كتستعمل حتى هذه, ولكن la concentration خصني نليها بشي مقدار كاين في هاد مع هاد ان ام هادي. الوغ كيفاش غندير؟ نرجعو عاوتاني للطابلو دافونسمون غنشوف لو نومبر ديليكترون ايشانجي. كتكون واحد لاكاز هنا في الطابلو دافونسمون, لاكاز الاخرى كنكتب فيها لو نومبر ديليكترون ايشانجي. الا رجعتو لي دو ميز ايكواسيون راه لو نومبر ديليكترون ايشانجي هو 2. كما شفتي السي دو بلس كي زد ان بلس كي من بعد ملي زاد ان تيت اوكسيدات تطلق لينا واحد 2 الكترون, و سي دو بلس كي كابطي واحد جوج ديال لي الكترون باش يولي سي او. هنا كاين ليشونج ديال 2 الكترون اون تو. داك 2 الكترون ça veut dire 2x. هنا لا كونتيتي ديالهم سي 2x. نكتب ان او موان ماكس ايغال 2x. x هي لانكونو عندي هنا, خصني نليها بشي حاجه معروفه عندي في لي دوني. هنا الا رجعنا ماكس عاوتاني سي في موان اكس ماكس, كنديرو ديك اللعبه ديال ما كيف ما كيقول لنا لو بروف هذا. دونك سي في موان اكس هي 0, c'est-à-dire que x كيساوي سي في, و لا كونسونطراسيون هنا راه هي لا كونسونطراسيون ديال سي دو بلس. دوكو vous allez tout simplement غتعوضوا ديك سي في راه هنا راه سي في, و لا كونسونطراسيون هي لا كونسونطراسيون ديال سي دو بلس فوا في. Donc, vous avez exprimé NE moins max en fonction de la concentration ou du volume. Donc, Q بما أنه كيساوي NE moins fois F, غتضربو tout simplement هادشي اللي لقيتو fois F. هيا هادشي اللي درت, غتزيدو F le produit. Donc, Q غتعوضوها I fois delta T, هيا I fois delta T max, حيت كنقلبو على لا فالور ماكسيمال اصلا هادشي جبناه باللعبه ديال ماكس, كيساوي 2 fois C2 plus fois F fois V. وغادي ديرو vous allez tirer delta T max parce que c'est ce qu'on cherche, c'est l'inconnu qu'on cherche. Vous allez faire l'application numérique où عطينكم I, عطينكم la constante de Faraday, vous avez le volume et vous avez la concentration initiale de Cu2+. C'est tout. D'abord on va passer l'exemple l'آخر. L'exemple l'آخر شنو فيه؟ L'exemple l'آخر غادي نهضر على les quantités de matière de produits sont consommés ou produits dans une pile. Donc داكشي اللي produits اللي ديك لابيل مني كانت كتخدم شي حاجه اللي الا برودوي, شي حاجه اللي الا كونسومي. الوغ غادي نشوفوا لو كا غادي تفهموا دابا دو كوا جو ان تران دو بارلي. مي فوالا دونك في الفونكسيونمون ديال لابيل كما عرفتوا كاين واحد الالكترود اللي كتاكل, elle subit ce qu'on appelle une corrosion. هذيك الالكترود اللي كتاكل بعدا كيسولونا نحسبوا لا ماس ديال هذاك لو كومبوزي اللي تاكل لينا. غنشوفوا ان اكزامبل tout de suite. Il a قالوا لكم بحال في لا سيسيون نورمال 2017 le bac 2017 normal. انا غنجبد لي نونسي tout de suite. Excusez-moi. Donc عندنا la pile aluminium cuivre. غادي ندوز هذه غير une introduction. Donc on a plongé une électrode de cuivre dans un bécher contenant le volume عطينكم une solution de sulfate de cuivre هي اللي خدمنا بها في l'exemple 1 de concentration عطينكم la concentration initiale, ou une électrode d'aluminium dans un bécher contenant le même volume V précédent d'une solution aqueuse de sulfate d'aluminium 2Al3++ plus Al3+, وعطينكم حتى هي la concentration initiale ديال les Al3+. On relie les deux solutions par un pinceau et on monte en série entre les deux pôles de la pile un conducteur ohmique, un ampèremètre et un interrupteur A. La fermeture du circuit, un courant électrique d'intensité constante y circule.
دونك هنا هادو غير دي انفورماسيون جو على لو مونتاج ديال لا بيل. لي كوبل ميلانجات لكم لا فالور ديال لا كونستانت دو فاراداي وعطاوكم لا كونستانت ديكيليبر اسوسي على لا رياكسيون وعطاوكم دونك عطيتكم ليكواسيون ديال لا رياكسيون ما تحتاجوش ديروا لي دومي ايكواسيون غير انا غنوريكم كيفاش توصلنا لهاد لا دومي ايكواسيون بحال تما عطاوكم اون انديكاسيون على داكشي اللي كنا شرحنا في ليكزارسيس 1 وانتم اللي خاصكم تعرفوا فين لا كاثود وفين لا نود انا نشرح هادشي كامل. La première question est l'expression de le quotient de la réaction QRI à l'état initial, puis calculer sa valeur. Pour savoir le sens d'évolution, déjà dans l'exemple 1, le QRI, c'est tout simplement les réactifs à la puissance, les coefficients les produits les réactifs, les concentrations des produits les réactifs, il faut l'exemple 1. غنعاود نديرو مي برومييرمون غنركز على داكشي اللي مهم اللي بغيتكم تفهموا تعقلوا ليه حيت ماشي ديما كيكونوا عندنا با كويفيسيون. دونك هنا مثلا CU2 plus CU هذا هو اللي il va subir هذا سي l'oxydant هو اللي il va subir la réduction. Il va capter 2 électrons غيعطينا الكويفر. Donc il y aura dépôt de cuivre sur l'électrode de cuivre. بالنسبه للالكترود ديال الالومنيوم عندك Al3 plus Al هذا il va subir une oxydation. Donc l'aluminium va subir une oxydation. تكون AL عطاتنا Al3 plus 3 au moins. إلا لاحظتوا هنا عندنا 2 électrons عندنا 3 électrons. Le plus petit multiple commun هو 6. دونك غنضربوا هادي في 3 هادي غنضربوها في 2. ليكواسيون جلوبال غتولي عندنا هي 3 CU2 plus 2 Al كتعطينا 3 CU plus 2 Al 3 plus. هادي ليكواسيون بيلون تحطوها هكا في طابلو دافونسمون ديالكم. Vous le dressez AT égale à 0 AT T final. Vous vous rappelez certainement de la vidéo précédente que ديما في لابيل كيكون كلشي حاضر يعني حتى شي واحد ما تيتغيب عندكم لي رياكتيف و لي برودوي. ان غتبداو عادي في الاول كتكون عندنا لا كونتيتي انيسيال ديال CU2 بلس انيسيال ديال الالومنيوم الكويفر نفس الحاجه الالومنيوم نفس الحاجه. حنا ما درتش بلي كونسونطراسيون غير حيت جي فولو فير لو كاش جينيرال وحيت الغرض من اني رسمت الطابلو دافونسمون سي باش نشرح لكم هاد لو كونسيبت هذا باسكو ديجا خدمنا داكشي الاخر. كان غير هنايا غير pour que vous sachiez راه بعض المرات ما كيكونش ما خديت هذا ليكزامبل باش تعرفوا بعض المرات كنحتاجوا نضربوا شي حاجه باش نعادلوا يمشيو لينا هاد لي زيليكترون باش شي 6 مع 6. دونك الا سولوكم مثلا حسبوا لينا لا ماس ديال الالومنيوم كي ايتي كونسوم باش ديروها كاسكو فوز اي فير غتجيو تخدموا بنفس العلاقه هادو ديما تبقاو تخدموا بهم هاد العلاقات هادو اللي وريتكم ديال كو ايغال اي فوا دلتا تي و كو ايغال ان موان فوا اف كونستانت فاراداي ديما تبقاو تخدموا بهم. دونك هادي غتشديها ان او موان كتساوي شحال سي كوا لو نومبر d'électrons échangés d'après le tableau d'avancement. pardon ها هو لو tableau d'avancement غتخرج لك هي 6x غتحطيها x égale n moins égale 6x يعني x هو n moins على 6 وهاد n moins هذا إلا عوضتوه إلا رجعتوه هنا إلا رجعتو لديك لا فورمول ديال q égale n moins fois f راه n moins هي q على f با فري هي q على f c'est-à-dire que غتعوضوه هنا q على f وهنا عندك هي زعما هي هادي كامله هي q على 6f و q هي e fois delta t على 6f وهنا على 6f فوالا. دونك دابا ملي خرجنا هادشي دونك درنا on a exprimé un moins en fonction de هاد المقادير هادو كاملين سي بون. دونك حنا تحلينا المشكل ديال x حنا دابا باردون خرجنا x. دونك دابا حنا عارفين شنو هو x يعني اي حاجه بغينا نخرجوها نقدروا نلقاوها حيت من بعد الا جيتو تشوفوا لا فارياسيون ديال لا كونتيتي دو ماتير ديال الالومنيوم غتخرج لكم هي موان 2x من الطابلو حيت الالومنيوم كيتناقص الى كونسومي. دونك ضروري تحطوا هاد لو موان هذا. الا عوضتو لا كونتيتي دو ماتير شنو هي لا فارياسيون دو ماس ديال الالومنيوم على لا ماس مولير ديال الالومنيوم هادي حتى هي كتساوي موان 2x. سوف كو هنا غادي نمشيو غادي نشدو داك الاكس اللي لقينا هو هذا دابا هذا هو الاكس غتمشيو غتعوضوه تو سامبلومون موان 2 فوا اي دلتا تي سور 6f 6 مع جوج غادي نختزلو بجوج باردون غادي نختزلو بجوج غتبقى عندنا موان اي دلتا تي سور 3f. لا سويت دابا مثلا الا سولتكم دونك هما سولوا كيف ما قلت لكم هنايا سولوا على ماس دالومنيوم كونسومي. دونك غادي نشدو حنا كنقلبوا على دلتا ام ديال الالومنيوم. دلتا ام ديال الالومنيوم هي هاد لا فالور هادي فوا لا ماس مولير ديال الالومنيوم حيت هادشي راه كيساوي لو كوسيون ما كيساويش دلتا ام ديال ا. دونك صافي غضربوا هادي في لا ماس مولير وغيخرج لكم هذاك اللي الى ايتي
consommé. Il est négatif, vous allez prendre la valeur absolue parce que c'est la variation. Ça fait donc d'abord on dose la masse de cuivre formée. شحال تفورما لينا ديال الكويفر. Alors في الكويفر إلا جيتو تشوفوا الكويفر كيتفورما يعني هذا كيتغادوي وكيعطينا الكويفر ان ديبو دو كويفر يعني كيتزاد عليه 3 اكس يعني هذا ملي غتكتبوا دلتا ان ديال سي او غتكتبوا حداه 3 اكس غتعوضوها نفس لا فالور راه x une inconnue صافي on l'a exprimé لقينا هي دلتا تي sur 6 اف هادشي غتعوضوها نيشان غتختار لكم عاوتاني 3 دابا غتختار لكم 3 غتبقى لكم اي دلتا تي sur 2 اف وغديروا نفس الحاجه يعني دلتا ام سي او هي اي دلتا تي sur 2 اف فوا هاد لا ماس مولير ديال سي او كيكونوا عاطينها لكم في ليكزارسيس دابا لا كيسيون اللي لقيت في هاد الوطني هذا 2017 كي اوسي تري انتريسونت وتا هي غنعتمدوا فيها على لو ميم كونسيبت يعني غنلعبوا بدوك لي فورمول ديال q égale n e moins fois f و q égale هذا q égale i fois delta t هنا غتستعملوا غير هاد لا فورمول هادي غنقول لكم علاش باسكو حنا كنقلبوا على q وخصنا نديروها اون ليزون مع لا كونتيتي ديال لي زيليكترون ايشانجي الوغ هما شنو سولونا قالوا لنا trouver la quantité d'électricité Q débitée lorsque la concentration des ions cuivriques devient Cu2 plus AQ تساوي 1,6 fois 10 à la puissance moins 1. Vous voyez que j'ai bien souligné la question parce que je trouve qu'elle est très intéressante. Donc, je continue. كيفاش درنا ليها الوغ شدينا هاد لا فورمول انا راه مونكادرياها المره هي اللي غتعتمدوا عليها ان او موان كتساوي 6 اكس راه ديجا وريتكم في الطابلو لونغ ديال ليكرون ايشانجي هو 6 اكس دونك اكس كتساوي ان او موان على 6 ياك اوني بيان داكور ياك راه غير اكس خرجنا اكس من هاد لا ريلاسيون هادي دونك اش غتجيو ديروا هنايا C'est U de plus à un instant T. J'ai dit c'est un instant T. Mais je sais c'est à la fin, au début, on ne sait pas. C'est pas au début en tout cas parce qu'on a atteint la concentration initiale. Qu'est-ce que c'est oui les nachements. Il a tout le tableau d'avancement. La brise c'est à la concentration de C de plus à un instant T. À un instant T هي. غتمشيو فين هو سي دو بلس غتشدوا هادي وغتقسموا لا كاز ديما لا كونتيتي دو ماتير ديال شي اليمون كتكون ديما باردون جو فولي دير لا كونسونطراسيون ديال شي اليمون باسكو اون ان تران دو فير لا كونسونطراسيون هي لا كاز ديالو على في على الفوليوم حيت كونتيتي دو ماتير هي سي على في باردون حيت لا كونسونطراسيون هي ان sur في دونك غتشدوا ان اي سي دو بلس موان 3 اكس وغتقسموها على في صافي هنا vous allez fragmenter بحال en maths NI CU2 plus على V هي la concentration ديال CU2 plus initiale حيت هنا NI initial moins 3 sur V fois X نفس الحاجة غتمشيو تعوضوها بهذا الشيء NE moins sur 6 CU2 plus à un instant T égale CU2 plus initial moins 3 sur V NE moins 6 هنا غيتختزل لكم 3 غيبقى لكم هاد لو ريزولطا هذا واش غادي تمشيو ديرو tout simplement علاش حنا اصلا on a essayé نبينو ان موان حيت هنا كاينه اون ريلاسيون ما بين q و ان موان حنا كنقلبوا على q débité vous avez compris d'abord CU2 plus à un instant T كتساوي صافي هنا فتنا هادشي يعني هنا غندوز هادشي لهنا NE موان كتساوي CU2 plus initial moins CU2 plus à un instant T fois 2V le tout fois 2V باش بقى غير NE موان هنايا دابا باش ندوز للq خصني نضرب في F كنضرب هنا في F فتبقى ليا Q égale 2 fois F fois V fois la concentration initiale de CU2+, moins la concentration de CU2+, à un instant T. وصافي غتكون وصلتوا l'expression اللي نتوما باغيين وغتحسبوا le Q. Voilà, donc c'est juste un petit jeu comme ça. Vous manipulez les formules على حسب داكشي اللي هما طالبين منك وعلى حسب نتا شنو محتاج. صافي وديما عقلوا ديما سيروا قلبوا على اكس باسكو هو لانكونو وباش تعرفوا اكس خصكم ترجعوا لو tableau d'avancement. Alors c'est tout pour la leçon ديال les piles. Je vais voir il a écrit un autre exercice, je vais l'ajouter aussi, mais inchallah غندوز la première leçon le plus tôt possible parce que j'ai pas encore filmé la première leçon. Merci.